نحن ونايمين ما لقينا غير شيء فجر بالبيت، يعني صار يبرم من حيط لحيط، طلعنا ما لقينا غير الدخنه طلعت قوية، وصرت ابرم على الاولاد اقول وين وين قتلوا وين ميتوا شو صار شو صار، وقمت ما لقيت غير هيك وبس هيك صار. شوفينا وشوفي احوالنا كيف صار فينا. لا لا. حليب حليب ما في حليب. Krankenhaus und wir haben ihn gerade aus dem Krankenhaus.